فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. ما شاء الله. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. ما شاء الله، بارك الله فيك. قالوا سمعنا فتى يذكرهم قالوا له قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت بآلهتنا إبراهيم. سبحان الله، سبحان الله. قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجع